عمرك سألت نفسك ليه بيقولوا على أمريكا دولة العم سام؟ القصة بدأت زمان جدا سنة 1812 أيام الحرب بين أمريكا وإنجلترا. كان في راجل اسمه سامويل ويلسون من نيويورك، أو زي ما كانوا بينادوه العم سام. الراجل ده كان بيحب بلده جدا، فقرر يساعد الجيش الأمريكي وبعت لهم براميل كبيرة فيها لحم بقر علشان الجيش ياكل منها. البراميل دي كانت متختمة بحروف US، يعني United States. بس الجنود وقتها لما حد سألهم الحروف دي معناها ايه، واحد منهم قال هزار كده دي جاية من العم سام اللي بعت الأكل. ومن ساعتها الناس خلطت بين أمريكا والعم سام، وبقى الاسم ده رمز للحكومة الأمريكية كلها. بعد كده رسام الكاريكاتير خلوه شخصية مشهورة، أولهم توماس ناست في القرن ال19، وبعدها بقى ليه الشكل اللي كلنا عارفينه النهاردة، راجل نحيف لابس بدلة عليها علم أمريكا وطربوش عليه نجوم. وأشهر صورة ليه كانت في الحرب العالمية الأولى لما الفنان جيمس مونتجامري فلاج رسمه وهو بيشاور بإيديه وبيقول أنا عايزك تنضم للجيش الأمريكي. ومن يومها بقى العم سام هو رمز أمريكا اللي كل الناس في العالم تعرفه. ما تنساش تدوس لايك وتشترك في القناة